المراة اللي غتزوج بها هي اللي تقدر تعاونك، تهزك الفوق وتساعدك باش توصل للاهداف ديالك وتمشي بعيد، ولا تقدر هي تكون السبب انها تنزلك للقاع وتجرك معاها لتحت وما عمرك ما غادي دير شي حاجة في حياتك. داكشي علاش تيقول لك الا بغيتي تتزوج خاصك تختار مزيان، ماشي غير تجي تزوج، لان داك الانسان اللي باغي يتزوج بها خاص تكون عارفه بعدا شكون انت وشنو هما الطموحات ديالك وشنو هما الاهداف ديالك، لان تقدر تزوج بها ويكون عندك واحد lifestyle وواحد طريقه العيش اللي هي ما غاديش تعجبها، ولا هي ما كتوالمهاش، او لا هي ما يعني ما ماشي نفس الطريقة اللي باغا تعيش بها هي. هنا غيكون واحد الصراع وغيكون واحد ال confrontation اللي ما غادي توصلكم حتى فين. داكشي علاش الانسان اللي باغي يتزوج احسن الاختيار ديالو، وما فيها باس يعرف هذيك الانسانة ويتعرف عليها قبل ما يتزوج بها، ومازال ما داروا في الطاجين ما يتحرك، ماشي حتى يتزوج ويصدقوا مشاكل ويكونوا clash ات، يعني واحد ال clash بين طريقه التفكير ديالك وطريقه التفكير ديالها. هنا تيكون واحد الاشكال كبير بزاف وغتصدقوا في ما هي وما لونها. Donc before getting married, think and rethink and rethink and choose wisely. Okay, peace.